السلام عليكم الاخوان ديالي. شوفوا هاد الصورة هادي، شوفوا هاد الصورة مقر الكاف وشعارنا ديال الاهلي. وما مرة ما جوج تنقولوا لكم راه الكاف هو الاهلي والاهلي هو الكاف. هاد النادي المدلل عند الكاف، وبجوجهم تيتواجدوا في القاهرة عاصمة مصرية. تخيلوا دابا داروا اجتماع، قال لك اسيدي يزيدوا عدد الفرق اللي تشارك في العصبة، عصبة الأبطال الإفريقية، باش يعودوا يدوزوا 3 الفرق من كل دولة، رغم أن المصريين هما اللي محتكرين هاد البطولة هادي. وهادشي كله علاش؟ حيت الأهلي جات في المركز الثالث، والمركز الثالث ما هادشي يسمح ليها تشارك في العصبة الإفريقية. يلا وتخيل انت معايا هادشي. يلا الأهلي دابا ما مشاركاش، دابا خصهم يغيروا القانون باش تشارك. راه قلناها لكم، راه صحاب الكولسة وصحاب الغش وكذا راه هما المصريين معروفة عليهم. الأهلي يعني باقي دابا تنقولها، الأهلي هي مصر ومصر هي الكاف. صافي جا وقت التغيير باش يتبدل هاد الزبل هذا كله، يمشي جملة. خص دابا داك المقر تاع الكاف يتحيد من تماك. السلام عليكم.